Alors, fin de la vidéo, on va la correction de l'exercice numéro 3. Alors, ça concerne les victoires et translations. En général, fait الامتحان غيكون عليه 3 نقاط. دونك غادي نشوفوا كيفاش خصنا نتعاملوا دونك مع لي كيسيون اللي فيهم فيكتور ترانسلاسيون باش ما نضيعش لنا هاد 3 النقاط هادي. دونك هنا عندنا ا بي سي تاع باراليلوغرام دو سونتر اي. اول حاجه غادي نمشي نتراسي دونك ان باراليلوغرام. ان باراليلوغرام اون جينيرال ممكن نستعملو غير لي كارو ديال الكي. دونك راه ساهل باش نتراسي ان باراليلوغرام. دونك ici je mets le point A. غادي نختار انني نمشي ب 4 كارو ولا 5 كارو. 1 2 3 4 5. فوالا هادي هي لو بوين بي. جيسيي دو ديكالي. دونك هنا غادي نهبط بثلاثة ديال لي كارو. فوالا ولكن خصني نديكالي هاد لو بوين اللي خرجت لي هنا نديكاليها بجوج ديال لي كارو، يعني غنحصل على السي هنا. انكور غادي نهبط بثلاثة ديال لي كارو. فوالا خصني نديكاليها بجوج ديال لي كارو، غتجيني هنا لو بوين تي. ومن بعد جو غولي هاد لي بوين. انا ما عنديش هنا لي زوتي جيومتريك، دونك لي زوتي بور كونستروير هاد لا فيغور. دونك هادشي علاش غنستعمل هاد لا ميثود هادي. نتوما ممكن راكم تستعملوا ان كومبا. Mets 3 points dans le plan et cherchez donc la quatrième point. Et le quatrième point. فوالا هذا هو الباراليلوغرام سميتو ا بي سي دي. فهاد الترتيب هذا المهم اللي مهم في الباراليلوغرام. كاين اللي ما عندوش مشاكل في الرسم، ولكن المشكل في السميه ديالو. دونك هنا لو باراليلوغرام سميتو ا بي سي دي. فوالا ا بي سي دي في هاد الترتيب هذا. دونك ا بي سي دي خصني نمشي في هاد الترتيب هذا اللي معطيني هنا. ا تبع بي تبع سي تبع هادي. فوالا مشيت في هاد لورينتاسيون هادي. دونك هذا هو الباراليلوغرام ديالي. من بعد غادي نقرا هنا عندنا سوا تي لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا اون اي. دونك مازال ما كملت. جو دوا دونك chercher le point d'intersection des diagonales. هذاك هو اللي غيكون هو لو سونتر ديال هاد لو باراليلوغرام وغنسميه لو بوين اي. دونك هنا l'intersection des deux diagonales. l'intersection des deux diagonales كيتسمى le centre ou centre مسمينه هنا اي. فوالا دونك j'ai dessiné le parallélogramme centre i. من بعد j'ai essayé de définir la translation. هاد translation هادي مكتوبة بهاد الطريقة هادي. دونك انا قلت لكم كاين جوج طرق. خصني ضروري نلقى لو فيكتور ترانسلاسيون. اما كتكون لا ترانسلاسيون دو فيكتور ا اي، يعني تيكون هو عاطيها لك ا اي، ولا تيقول لك غير لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا اون اي، يعني جو دوا ديسيني لو فيكتور ترانسلاسيون اللي غتكون هنا في هاد الحالة هادي هي ا اي هادي. دونك هادي هي لو فيكتور ترانسلاسيون. مهم هاد الفيكتور ترانسلاسيون هي اللي غتنفعنا باش اننا نجاوبو على لي كيسيون الاخرين. Donc, j'essaie de commencer par la première question. 1. L'image de I par la translation. ممكن نعاود هاد لا فراز ولا نقولها غير تي. دونك هو مسميها تي ونكتب لو فيكتور تحتها بحال هكا اي. فوالا دونك كيفاش كنجاوبو على السؤال، على هاد السؤال هذا؟ هنا خصني نقرا المعطيات وخصني نفهم شي حاجه هنايا معطياني. دونك pour répondre à cette question d'abord كنعرف باللي اي هي الميليو ديال ا سي وهي الميليو ديال بي دي. دونك اي هي الميليو ديال لي دو دياغونال، سي لو بوين دانترسيكسيون ديال هاد لي دياغونال اللي هما ا سي و بي دي. دونك بيسكو هنا ايسي عندي ان باراليلوغرام، دونك غيكون هو الميليو، يعني هاد لا ديستانس غتكون هي هادي وهاد لا ديستانس غتكون هي هادي. دونك puisque AI, on a AI est égal, donc le vecteur AI est égal au vecteur ici, puisque I est le milieu ديال AC,
puisque I هي الميليو ديال AC هذه propriété ديال الميليو ديجا شفناها في فيكتور ترانسلاسيون. إلا كانت عندنا I هي الميليو ديال AB راه AI كتساوي EB. دونك هادشي اللي استعملت هنا AI EC. دونك بيسكو I هي الميليو ديال EC. دونك هادي هي لا بروبريتي اللي وظفتها هنا. دونك C هي l'image de I par la translation de Victor AI. Donc C est l'image de I par la translation de Victor AI. Ou bien par la translation T qui transforme A en I. Voilà, c'est la réponse à la première question. Donc, pour répondre à une question, il faut toujours travailler avec les milieux, le milieu d'un segment ou là, la propriété d'un parallélogramme. En général, afin de définir donc l'image d'un point à partir d'une situation ou d'une figure géométrique qui est déjà مرسوم. Donc, je passe maintenant à la deuxième question. D'abord, je dois lire la question. Voilà. Deuxièmement, traçant K l'image de B par la translation T qui transforme A en I. ممكن نكتبها بحال هكاك ولا نكتبها غير بهذه الطريقة هذه. دونك بور كونستروير ركزوا معايا مزيان، نعطيكم واحد لاسوس ممكن تفيدكم في جميع الأسئلة اللي ممكن تكون على هذا الشكل، يعني تكون سهلة. تيقول لك تخاصي ان بوين اللي غتكون ليماج ديال ان اوتر بوين بار لا ترانسلاسيون. ديما فاش كتعطيني هاد لا كيسيون كاينه واحد لاسوس اون جينيرال كنستعملوها. دونك توجور كنجي لهاد لو مو l'image de كنجي قدام l'image de. انا خدام دابا على هاد لا كيسيون، غير اطرت هذه حتى هي باش نقول لكم باللي راه اون جينيرال هاد l'image de ديما كتكون مكتوبه عندي في السؤال. غنجي قدام l'image de اش عندي هنايا؟ النقطه بي نكتبها كيف ما هي. نرجع قبل من l'image de كاينه ك. Donc le vecteur BK est égal le vecteur de translation. Le vecteur de translation قلت لكم كنحددها. Donc je dois déterminer le vecteur de translation à partir من هاد لا فراز اللي كتكون معطيني في الاول. Donc soit كيكون كاتبها ليك ولا تيكتبها لك على هاد الشكل كي transforme A en I. انا خصنا نردها على شكل فيكتور. غنشد النقطه الاولى ونحيد هاد ان وندير حداها النقطه الثانيه فوقها فيكتور. هذه هي لو فيكتور دو ترانسلاسيون تي ا اي. غندير بك كتساوي تي كتساوي ا اي. ذكروا معايا مزيان المراحل اللي قلت لكم. ديما فاش كيتعطاني بحال هذا السؤال كنجي ناثر على ليماج دو، قدامها كاينه واحد النقطه كنكتبها كيف ما هي، ما تنغير حتى شي حاجه، كيف ما هي تنكتبها. كنرجع قبل من ليماج دو كاينه نقطه اخرى اللي هي سميتها هكا، كنجي نحطها كيف ما هي، كندير فوقهم فلاش وكنمشي نقرا لي نونسي كنقلب على لو فيكتور دو ترانسلاسيون. اون جينيرال كتعطاني اما بهذا الشكل بهذا لا فاصون ولا كتعطاني بالسميه ديالها. دونك لا ترانسلاسيون دو فيكتور هنا معطياني بهذا لا فاصون، خصني نحولها انا الفيكتور وكنحطها كيف ما هي. فوالا ابري فاش لقيت هاد ليغاليتي هادي je passe à traduire cette égalité لان parallélogramme. ضروري خصكم تكونوا عارفين كيفاش comment traduire cette égalité لان parallélogramme et c'est très facile. donc la plupart عرفت دابا السميه ديال parallélogramme. قلنا كناخد
جوج النقط متابعين، وهاد النقط تنغير لومبلاسمون ديالهم. غادي ناخد جوج النقط متابعين، دونك هي بي كا، دونك ها هي سي لا ديريكسيون ديال هاد لا فلاش، مشيت بي كا، وهنا كنمشي من هنا كنطلق من الاخر، دونك اي ا est un parallélogramme. يعني je dois tracer, donc pour répondre à cette question je dois tracer un parallélogramme اللي خصنا نسميوه B K I A. B K I A. حنا في هاد لا سيتياسيون عندنا لي بوين، عندنا 3 بوين، خصنا غير نقطة اللي هي ك. خصنا نعرفو هاد ك فين غتجينا. عندنا بي، انا هادوك لي بوين اللي عندي في لا فيغور ها هما، غادي نلونهم. عندنا بي وعندنا اي ها هي بلا ما نعاود نكتبها، وعندنا ا ها هي. و بي خصني نتبعها ك، وكي وكا تكون تابعها اي، و اي تكون تابعها ا فهاد لورينطاسيون. يعني غادي نمشي نبلاصي لو بوين ك دو تيل سورت ا اوبتونير ان باراليلوغرام اللي غيكون سميتو بي كا اي ا. يعني فين غتكون، فكروا معايا مزيان، فين غتكون ك. دونك انا جو شيرش ا تراسي لو بوين ك فين غادا تكون بوغ افوار ان باراليلوغرام اللي سميتو اللي غيكون السميه ديالو بي كا اي ا. دونك ها هي بي، غادي نبدا ببي، وخصني ضروري نلقى قدامي ك، ومن بعد ك غنمشي ديريكتومون لاي، ومن بعد اي نمشي لا. يعني اون جينيرال انا غادي في هاد لو سونس، لان اي ا خصني ندور في هاد لو سونس هذا بوغ افوار اي ا. غنطلق من بي وخصني نلقى ك كيلكو بار ايسي، دونك ومن بعد نرجع لاي، ومن بعد نمشي لا. هذه هي لاسوس اون جينيرال اللي كنوظفو بوغ تراسي بوغ كونستروير. بقى ليا دابا غير لا كونستركسيون، سي تري فاسيل ا كونستروير. دونك maintenant je dois construire. عندنا هنا عندنا هنا بي فوالا، وعندنا هنا دونك هاد لو فيكتور. دابا البروبليم ما عنديش لي زوتي بور كونستروير، دونك ممكن نتوما تستعملوا دونك لو كومبا. لو كومبا كنحط دونك لا بوينت ايسي، وهنا كنحط الكريون. من بعد جو ديبلاس هاد الشوكات البركار هادي، هاد لا بوينت كنوضعها عند بي، وكندور جو تراس ان ا كوم سا فوالا. من بعد جو بلاس ليكير في بي ا فوالا، بي ا. دونك كناخد لا ميزور دو بي ا، وكنمشي نحط دونك الشوكة ديال البركار على على اي، و جو تراس ان اوتر اك. دونك غيكون عندنا لانترسيكسيون ايسي كيلكو بار ايسي. دونك فوالا هاد لا سيتياسيون راك ديجا شرحتها ليكم دون لا كلاس، ممكن نعاودوها. هنا ما عنديش لي زوتي جيومتريك كاينين، ولكن ما يمكنش ما غاديش تفهموا كيف ما الا كانت الا كانوا لي زوتي دونك غيال، يعني كيف كنشرحوا في السبوره. دونك المهم غير بو افوار ان باراليلوغرام ضروري اي واحد ممكن يتخصص يعمل لوفي. دونك ان باراليلوغرام غيسميه بي كا اي ا. ولكن المشكل اللي عندنا هنا شنو هو اللي خلق لينا المشكل؟ هما عطاوك لي بوين سون فيكس. هاد لي بوين عندي هاد النقطه، وعندي هاد النقطه، وعندي هاد النقطه. انا جو شيرش اتروفي كا، يعني في هاد الترتيب هذا خصني نشوف بي ونتبعها كا. ها هي كاينه بي، دونك يعني كا غتكون كيلكو بار ايسي، غتكون باراليل مع هذا. دونك فوالا il y a à peu près 3 carreaux 3,5 voilà ici. Ce qu'on a à peu près ici, voilà. En بعد je construis donc voilà هادي هي لو بوين، هادي هي لو بوين ك.
ديالو بوان ك. دونك فوالا كيلكو باغ تكون تماك. Je passe à la troisième question. Voilà, هذه هي la réponse à la deuxième question. Troisième question. De la même manière, غادي نكتب له traçant لأنه هو طال مني tracé. غنقول له traçant j'ai l'image de D par T A I. قلت لكم غنمشي لهاد السؤال هذا، غنجي قدام ليماج دو كاينه دي، وقبل ليماج دو كاينه جي، وغندير فيكتور دي جي كتساوي لو فيكتور ترانسلاسيون اللي سميتها هنا هي اي. دونك فوالا ايطابليغ ليغاليتي فيكتوريال. من بعد فاش كنحصل على ليغاليتي فيكتوريال كنمشي نترجم هاد ليغاليتي فيكتوريال لان باراليلوغرام. دونك هاد الباراليلوغرام في هاد الحاله غنسميه دي جي، وهنا اي ا. فوالا كناخد جوج النقط متابعين كونسيكيتيف، والاخرين خصني نانفيرسيهم، نانفيرسي لوردر ديالهم. هنا غناخد دي عاد نتبع جي، ولكن هنا ما خصنيش ناخد اي، غناخد اي عاد نتبعها ا، يعني كنطلق من هنا من هاد لو سونس فيغ هاد لو سونس، من هاد لو بوين فيغ هاد لو بوين. فوالا يعني جو دو انفيرسي لو سونس باش نحصل على ان باراليلوغرام. ايت ان باراليلوغرام غنسميه ايت ان parallélogramme. Donc voilà عندي des points كاينين dans le plan. غنمشي نشوف لي بوين اللي كاينين. كاينه دي، فوالا هي دي، هي دي، وكاينه اي، هي اي، وكاينه ا. خاصني غير جي. غنمشي انطلق من دي فيغ جي، ومن بعد غنمشي ل ا pour avoir un parallélogramme. Voilà, parallélogramme في هاد الحالة غتكون جي quelque part ici pour avoir l'alignement. donc ضروري فورسيمون غتكون جي هنا. دونك باش يكون عندي ان parallélogramme سميتو دي جي اي ا، دي جي اي ا في هاد لو سونس هذا، في هاد لو سونس خصني نمشي جو دو تورني في هاد لو سونس. دي تبع جي تبع اي تبع ا، يعني دي جي اي ا est un parallélogramme. Je dois tracer un parallélogramme, là on se met DG, DG et A. Il suffit donc de construire la parallèle A et passant par D pour avoir donc le point G هنا. donc غادي نديرو بشكل تقريبي encore. donc voilà عندنا تما دونك خصني نمشي بثلاثة، هما خصني نمشي ثلاثة ديال لي كارو، خصني نحصل في لو ميليو النص ابوبري لو ميليو، وغادي نهبط ب 1,5 هي 1 فوالا سي ابوبري لا. فوالا ديالو بوين جي، ديالو بوين جي. ديالو بوين جي، ومن بعد je dois donc je passe à la quatrième question. كيف ما كيبان لكم هنا في quatrième question قالك montrer que C, K, G sont parallèles sont alignés. donc يعني j'ai essayé de vérifier هاد لي بوين خصهم يكونوا alignés. C مع G، C G K، فوالا سي جي كا خصهم يكونوا اليني. دونك يعني كا خصني هاد كا هادي ماشي هادي هي بلاصتها، خصها تكون هنا في هاد الجهة. دونك واحد جوج تلاتة فوالا اكزاكتومون خصها تكون هنا. علاش؟ لان هنا جو مو ديبلاس افيك 3 كارو، واحد جوج تلاتة وهنا النص. دونك هنا خصني نمشي بثلاثة ديال لي كارو، واحد جوج تلاتة ها النص. دونك يعني ابوبري سي. دونك النقطة الأولى خطأت فيها شوية، خصني نزيدها.
Voilà, j'ai essayé de construire. قلنا ناخد ثلاثة ديال لي كارو النص ديالهم ونهبط ب 1,566. Voilà, هادي هي لو بوان K. Je peux prolonger à la droite jusqu'ici. Voilà, هذا هو الباراليلوغرام ديالنا. دونك احنا اللي كيهمنا هو بلاصي هاد لو بوان K وبلاصي لو بوان G وفيريفي بلي هاد النقط هادو راهما alignés. Voilà, ils sont alignés. CGK sont alignés ou la GCK sont alignés. Voilà, d'abord, ça c'est le traçage. بقات لي la démonstration. La démonstration c'est très facile à démontrer. Donc donc j'ai plus besoin maintenant la figure, juste les réponses ديال la question 1, la question 2, la question 3. ممكن أنني نوظفهم pour montrer que les points sont alignés. وعلاش نقطة. Voilà, غادي ندير هنا quatrièmement, montrons que CK, G sont alignés. Donc on a j'ai déjà déterminé donc l'image de I par la translation AI. Donc l'image de I كانت عندي هي C est l'image de I par TAI. D'après la deuxième question, K est l'image de B par T, AI. Ou d'après la troisième question, G est l'image de D par T, AI. Donc, من بعد قبل ما ندير لا كونكلوزيون خصني نذكر له واحد la propriété. Donc ici nous avons, remarquez bien sur la figure, عندنا B, ID. Donc les points, elles sont alignés car I est le milieu des segments BD, car BD est un diagonale. علاش لأنه في الأول قالك راه عندنا un parallélogramme سميتو ABCD والسنتر ديالو هو AI. دونك يعني السنتر ديالو AI يعني I راه هي لو بوين دانترسيكسيون ديال لي دياغونال و لي دياغونال سو كوب اون لور ميليو. يعني BD دونك لو ميليو ديالها راه هو I. يعني I هي الميليو ديال BD. هذا كيعني بلي BDI سون أليني. خصني نقولها ليه هنايا قبل ما نجاوب على السؤال. دونك بيسكو دونك puisque donc نقولو puisque I, B et D sont alignés, donc وممكن هنا justifier car I est le milieu de BD ou la I هي le centre ديال parallélogramme ABCD. Donc C, je dois répondre à la question. C, K et G sont alignés. Ou ممكن نزيد entre parenthèses car l'image car هذه غير غنزيدها donc اللي بغى يزيدها ماشي مشكل car donc c'est la justification. هذه c'est une propriété déjà قريناها. L'image de 3 points alignés sont 3 points alignés. L'image d'un cercle est un cercle. L'image d'un segment est un segment. L'image d'une droite est une droite. L'image d'un angle est un angle. L'image de n'importe quelle figure géométrique
est une figure géométrique de même nature. Donc il a كانوا عندي 3 points alignés راه l'image ديالهم غيكونوا حتى هما 3 points alignés. حنا déjà عندنا في l'énoncé هاد les 3 points sont alignés car I est le milieu de BD. Donc يعني هاد les 3 points se trouvent sur la même ligne, sur la même droite, ils sont situés sur la même droite. Donc puisqu'ils sont alignés leur image, donc l'image ديالهم غتكون حتى هي dans 3 points alignés car l'image de 3 points alignés sont 3 points alignés. Alignés ولا نقولوا بعبارة أخرى donc la translation conserve l'alignement de 3 points dans le plan. ممكن نعطي هاد التعليل حتى هو. Donc voilà, c'est la réponse à cette question. Passons maintenant à la dernière question, c'est la question numéro 5. Donc la question numéro 5, soit c'est un cercle de centre I et de rayon IB. يعني le rayon ديالها هو IB, يعني le cercle il passe par B. Donc voilà, ou le centre ديالها غيكون هو I. Rappelez bien I هو le milieu ديال البارallèle, هو le centre ديال le parallélogramme, ou B c'est l'un de ces 4 sommets. Voilà, إلا كانت IB هي الغيون يعني le cercle il passe par B. هذاك يعني إلا بغيت أنا نحدد l'image de C par la translation T à I. Donc il faut juste dire quelle est l'image de I et quelle est l'image de B. Donc ou l'image ديال I ou ديال B هما donc le cercle. هما اللي يحدد ليا donc le cercle C'. Donc 5 déterminant l'image. Donc voilà, اكتبوا هاد la phrase بلا ما نعاود نكتبها باش ما نضيعش الوقت هنا. Donc voilà, نكتب la phrase ومن بعد كنقول on a C est l'image de I par TAI. هذه هي الأولى. donc C هي l'image ديال I. يعني خصني نحدد أنا l'image ديال I وديال B. والليماج ديال بي راه هي كا دابخي هاد لا كيسيون ها هو فين قايلها لينا. دونك يعني راه غير من هنا تنجاوبو حنا راه ما تنديرو حتى شي حاجه اخرى. احنا ديجا جاوبنا على هادي عرفنا شنو هي ليماج ديال اي. دونك فوالا هي سي اي ليماج دو اي بار لا ترانسلاسيون تي ا اي. وغنقول له ك اي ليماج de B par la translation TAI. Donc سي اش كانت عندي هاد لو سيركل سميناها سي دو سونتر اي اي دو رايون اي بي. دونك هادي غتكون سي بريم ليماج ديال لو سونتر ديالها. رابلي بيان الرمز ديال ان سيركل هو هذا سي. كنرمزو ليه بالسي وتنديرو هنا لو سونتر. اشنو هو لو سونتر هنايا؟ هو اي. نكتبو هو الاول وتندير بوين فيرغيل وتندير لو غايون هو اي بي. ركزوا معايا مزيان. حنا عرفنا دابا ليماج ديال اي هي سي. يعني اوليو باش نكتب انا سي كتبت سي بريم، اوليو باش نكتب اي غنكتب بلاصتها سي، واوليو باش نكتب اي بي غنكتب شوفوا معايا اي بي ها هي غنكتب ليماج ديالها سي كا اي ليماج de C I et B par la translation T. هذه c'est une propriété. L'image d'un cercle est un cercle de même rayon. L'image de C par la translation TAI. فوالا هنا شوفوا الطريقه كيفاش كنجاوبوا راه سهله بزاف. راه كتعين غير ليماج ديال النقطه الاولى والليماج ديال النقطه الثانيه وكتشوف هذوك لي بوين اللي خرجوا ليك راه هما اللي كيعطيوك هذاك لا فيغور اللي انت بغيتي تحصل عليه. حنا بغينا نحصلوا على
ليماج دان سيركل اون جينيرال غتكون هي ان سيركل، وان سيركل الا بغيت نحددها خصني جوج الحوايج، خصني لو سونتر وخصني لو غيون. لو غيون راه هو لا ديستانس ما بين لو سونتر، ما بين لو سونتر سي وما بين ان بوين كي ابارتيان على سيركونفيرونس غنسميها اي ولا سي ولا اون جينيرال بي. دونك هاد لا ديستانس هادي هي اللي كنسميها لو غيون. انت خصك تعين ليها شنو هي سي وشنو هو لو غيون ار. لو غيون في هاد الحاله غيكون هو سي بي. دونك فوالا اون جينيرال هذا هو الشيء اللي كنستعملو بور ديفينير دونك ليماج دان سيركل. وهاد لا كيسيون راه تحت بزاف ديال لي، ولكن لا ريبونس عليه كتكون سهله بزاف. وممكن هنا انكور نجيستيفيو نقول ليماج دان سيركل كار ليماج دان سيركل est un cercle demi مغيون. هادي راه بروبريتي فواغ هاد لا بروبريتي اللي كتبناها حنا في ترانسلاسيون. هادوك لي بروبريتي اللي كتبنا في ترانسلاسيون كان عليهم واحد لو باراغراف سميناها ليماج دو كيلكو فيغور جيومتريك بار لا ترانسلاسيون، وتعرفنا على ليماج دين droite, ليماج دين دومي droite, ليماج دان سيغمون, ليماج دان انغل, ليماج دان سيركل. وهادي اخر حاجه كنا شفناها هي ليماج دان سيركل. ليماج دان سيركل est un cercle demi مغيون. عقلوا عليها مزيان. وكتبنا في واحد الغومارك pour déterminer ou pour tracer l'image d'un cercle C par la translation T, il faut tout simplement tracer donc l'image ديال le centre ديالها وكناخد la mesure ديال le rayon و je trace le cercle voilà. ومن بعد راه كنحصل على l'image ديال le cercle ديالي. دونك هنا راه مطالبش مني تراساج. شحال منكم il a essayé de tracer donc le cercle، ماشي مشكل تخصصي، ولكن عيل لي خصك تجاوب على السؤال. راه هو يتحس معاك على واش جاوبتيه ولا لا، ماشي تجي تراسي ليا ان سيركل دو سونتر اي دو غايون اي بي ومن بعد ان سيركل دو سونتر سي اي دو غايون سي كا وصافي تقول له فوالا هذه هي لا. ما طالبش منك تخصصي. دونك il faut donc dire la réponse. Il faut dire que سي بريم هذيك سي بريم تعين ليها لو سونتر ديالها وتعين ليها لو غيون ديالها وتقول له راه هذاك هو ليماج ديال سي. دونك فوالا هذا هو الطريقه باش كنجاوب على هاد الاسئله. ماشي كنمشي نتخصصي ليه ان سيركل نقول له فوالا هي سي، لا خصني نقولها ليه مكتوبه بحال هكا بهاد الطريقه. خصها تكون مكتوبه على ليكري هكا وتقول له علاش. لان عندنا سي هي ليماج ديال اي وكا هي ليماج ديال بي. دونك راه سي بريم de centre C et de rayon CK هي l'image ديال le cercle donc C de centre E et de rayon EB. وهادشي خدينا من هنا، جمعنا هاد لي بوين عطونا غيون ها هو، وخدينا لو سونتر ديال هاد لو سيركل كان هو اي ها هي. دونك ها هي و اون رومبلاسي اي بار سي اللي هي هادي. فوالا اللي هي هادي. فوالا جيسبر هاد لا فيديو يكون فاد بزاف منكم وتعرفتوا على لي زاستوس كومون تراسي دونك ان بوين اللي كتكون معطيه بهاد لا فاصون هادي، تخاصي واحد لو بوين ليماج ديال واحد لو بوين اخرى بار ان ترانسلاسيون دوني لا غنسميها تي. دونك فوالا لي زاستوس راه حنا تعرفنا عليهم. هاد لا فيديو بغيتكم تشوفوه وتعاودوا تشوفوه لان اون جينيرال لي كيسيون راه كيكونوا ساهلين بزاف، ما خصكمش تضيعوا النقاط. الترانسلاسيون عندنا 3 بوين ما تضيعوهاش.